قال بصوت ضعيف: انا غادي نمشي، غير خليو صحابي. غوتنا عليه لا، ولكن الكائن ابتسم ومد يدو. في غمضة عين ايوب اختفى. وسيم ولا عادي، وسيم رجع طبيعي، عنده ظل، كيهضر عادي. ولكن سامي ما كانش مرتاح. قال لي: يا محمد، راه ما تبدل والو، غير تبدلوا الادوار. بديت كنلاحظ بلي وسيم مرات كيسرح وكيضحك بوحدو. مرة سولته: فين كنتي في ذاك الوقت؟ جاوبني: كنت كنتسنى باش واحد فيكم يرجع. تجمدت، حيت نفس الكلام قالوا ذاك الكائن. في واحد النهار سامي ما جاوبش، ما جاش. مشيت لدارهم، قالوا لي راه خرج البارح وما رجعش. رجعت وانا مرعوب، لقيت message في الهاتف: دابا فهمت، الدور جا عليا. دابا بقيت غير انا ووسيم، ولكن المشكل ما بقيتش واثق فيه ولا حتى في راسي، حيت في المراية كنشوف جوج ديال الظلال، واحد ديالي وواحد كيتحرك بوحدو وكيقرب ليا شوية بشويه. وفي اخر مرة سمعتو كيهمس: باقي واحد. العبرة القوية من القصه: الخطر ماشي ديما.